السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد النهاردة بنتكلم على برنامج اللي هو توصيل الهاتف من الميكروفون بتاع الهاتف للكمبيوتر، وازاي تسجل بيه زي ما انا ما بسجل بيه دلوقتي. الموضوع ما فيه ان انت مثلا تفكر ان انت بعد ما بتخلص الفيديو بتعمل في المونتاج، ان انت بتسجل في المونتاج بعد كده بتركب الصوت. لا، انا بسجل دلوقتي في التصوير دلوقتي يا جدعان. دلوقتي يا شباب انا هوريكم ازاي تسطبوا وتحملوا البرنامج دوت. هسيب لك رابط تحت في الوصف بتاع الفيديو عشان خاطر تخش على طول وتغربل الفيديو بتاعي لايك واشتراك. وبعد كده هسيب لك تحت في الفيديو رابط، تحت في الوصف بتاع الفيديو رابط تخش تشترك فيه، ومش عايز منك حاجة تانية يا عم. اول حاجة هتخش ان انت تخش على اللي هو السيت اب بتاع اللو مايك. هتخش عليه كده، انت بتسطب طبعا عندك التعريف بتاع النسخة بتاعتك، فانا هسطب ده ويندوز 7 اكس 64 درايفر. بعد كده دوس انستول، بعد كده بيسطب معايا، بعد كده ادوس يس، بس انا مش هدوس عشان خاطر انا مسطبها. وبعد كده هنسطب دوت، مش محتاج تعريف. انت هتدوس رن هنا، بعد كده هتختار اللغة بتاعتك، بعد كده تدوس اوكي، بعد كده نيكست، بعد كده نيكست، بعد كده تختار المكان، بعد كده تدوس انستول. عشان خاطر انا مسطبه معايا فانا هدوس ريتري لا اباوت، فانا هخرج منه كده. كده خلاص انا مسطبه. ظهر معايا الواجهه بتاعت البرنامج بالطريقه ديت اهوت. مثلا اصغرها هتبقى بالطريقه ديت، دي واحده هتبقى معاك بالشكل دوت اهو، هتبقى معاك بالشكل دوت. هيفتح معاك بالطريقه ديت. انا مش هعرف افصل الميكروفون من عندي، لان انت افتح لك هنا بقى المايك بتاعي، يا اما افتح لك الهاتف بتاعي عشان اوريك ازاي تستخدم او تفتحه من على الهاتف. اول حاجه مثلا هتخش من هنا هتلاقي كلمه اوبشن، هتكتب الحاجات اللي انا اقول لك عليها في الهاتف. وبعد كده هنا هتدوس كونكتيون، بعد كده تختار هنا المكان اللي انت عايز تتصل بيه وبس. فانا هوريكم دلوقتي فعلي، فانا مثلا اعمل دي كده وادخل على البرنامج دوت واجيب الهاتف، معايا اهو. فتح معايا دلوقتي اهو البرنامج. هجيبه دلوقتي وهشغله معايا. ندوس هنا كده تراي، وهنا بيقول لي هنا عندك هنا في البرنامج ده انا شرحته المره اللي فاتت، ما اتفرجتش على البرنامج، فانا حاطط لك تحت في الوصف بتاع الفيديو كيفيه توصيل الهاتف في الكمبيوتر. فانا هوريك دلوقتي ازاي تعمل اللي انا بقول لك عليه. اول حاجه هتخش هتلاقي مايك، ناخده كده على طول اودلكوا هنا. اول حاجه هتلاقيه بالطريقه ديت البرنامج، الواجهه بتاعته اهي. نسيت دلوقتي اقول لك ان انت تحمل البرنامج دوت من على متجر بلاي، لان انت لو ما حملتوش من على متجر بلاي مش هتلاقيه اصلا في جوجل كروم، لان البرنامج دوت متسطب على المتجر بلاي. ماشي اهوت البرنامج، دي واحده اهو. تمام، هتخش عليه بالطريقه ديت. هيظهر قدامك عندك علامة السيتنج فوق، هتدوس عليها. انا لو فصلت الصوت عندي هيفصل عشان انا بسجل من الهاتف. فانت هتلاقي هنا علامة سيتنج هتدوس عليها. هتلاقي كلمة اسمها هتلاقي ارقام اسمها، واحدة اسمها كنترول بورد، تلاقي مكتوب عليها 8125، 8125. ودلوقتي تحتيها مش هتلاقي فيها تحتيها ارقام. هتخش على دوت اهو، جت اهي، بس مش هتدوس ديسيبل. على الاوبشن هتخش على ديت. تعالى انت اهيت عندك، هتلاقي عندك 8125. تحتها على طول بيقولك ميديا بورد، فانت تكتب 8126 مش 25. بعد كده تدوس اوكي من غير ما تلعب في اللي تحت دي خالص. بس بعد كده بقى تبحث من هنا، تدوس هنا كونكتنج، وتشوف بقى اللي انت عايز تتصل بيها هي قد ايه.
وهي بقى دلوقتي نيجي لطريقة التوصيل باليو اس بي في الهاتف. اول حاجة هتخرج كده بالطريقة ديت، بعد كده تدخل على الاعدادات، وبعد كده هتنزل كده تحت، وبعد كده تخش على النظام، بعد كده تنزل على الاخر خالص على لمحة الهاتف او حول الهاتف، هتنزل تحت خالص هتلاقي عندك رقم الاصدار، هتقعد تدوس عليه كده كذا مرة بالطريقة ديت هنا كده، تدوس عليه هنا كده لحد ما يقول لك انت فعلا أو انت الان مطور برامج. فانا مثلا هقعد ادوس كده بالطريقة ديت، فبيقول لي لا حاجة لذلك فانت مطور برامج فعلا. فنخرج كده علي عندي خيارات المطور البرامج اهي، هدوس عليها، وبعد كده بيقول لي هنا تحت، هننزل تحت كده، هننزل تحت تاني، هتلاقي عندك كلمة تصحيح الأخطاء اليو اس بي، هتلاقي عندك ملغية، فأنا هفعلها كده، بعد كده ودوس موافق أو أوكي. فأنت البرنامج بتاعك بعد كده بقى هتوصل اليو اس بي بتاعك في الهاتف، وبعد كده هتوصل في الحاسوب بتاعك أو الكمبيوتر، اذا كان بقى لابتوب، اذا كان كده. فانا شرحت لكم برضو المره اللي فاتت ازاي اوصل الميكروفون سماعه هاند فري او سماعه عاديه بتاعت الكمبيوترات في الهاتف، ايه لا في الكمبيوتر، وتشغيلها ومنع الضوضاء منها. فانت اول حاجه بعد كده نخرج كده، هتلاقي عندك هنا كلمه كونكتد بعد ما تخلص، وهتلاقي عندك هنا اللي اتصلت بيه، وبعد كده نفكنا بقى ده من ده خلاص، اخش على ديت هتدوس عليها كليك يمين، وبعد كده هتدوس على recording device، بعد كده اشوف عندي هنا المايك بتاعي شغال، هو ده المايك بتاع السماعة، وده الوو مايك اهو شغال عندي، هي كلمة وو مايك، وو مايك اهي، حضراتكم شايفينها، قربت لكم عليها اهي، وو مايك، وو مايك اهي، تمام. عشان تعرف ان دوت بس شغال معاك، وهتلاقي دوت شغال معاك لو انت عايز تعلي منه هنا، انت كده بتسمع صوتك هنا في الحاسوب بتاعك. يعني مثلا انا هشغلها وهتسمع مني مثلا صوت مش مظبوط، هتسمع مني صوت ضوضاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم احمد محمد في قناة ملك الكمبيوتر 4K. شوف اهوت بعد ما انا سجلت حضراتكم سمعتوا صوت ضوضاء كده السنة، يعني في صوت او صوت يعني غير مقبول. بعديها بقى نخش على بعد كده ما تلعبش في دي خالص، ولا ديسيبل، ولا كنت هتلعب هتخلي دي كونتينيو بس، ولا تلعب في دي هيكون بتاع الميكروفون زي ما قلنا المرة اللي فاتت دوت، عايز تحط له هنا الاسم، وديت ما تلعبش فيها خالص. نخش على الاختيار التالت، دي تعلي وتوطي، شوف صوتي مثلا بيوطى، صوتي مثلا بيعلى بالطريقة ديت اهو كده، صوتي بيعلى كده، صوتي بيوطى كده. فهنا الميوت او الصامت، ميوت او صامت اهو كده، ميوت او صامت. انا كده ادوس ابلاي ونشوف الصوت هيلغي ولا لا، وهتكلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد النهاردة بنتكلم على حاجة مهمة جدا. ماشي، جينا للاختيار اللي بعده وهو الاختيار دوت، نخش عليها مرة تانية عشان معلش كنت لاغي بس الديفايس بتاعي. فديت طبعا مش هتلاقي فيها لان ديت مفيش هيرتز، مفيش عندك هنا اختيار تالت اللي هو تعلية الضوضاء او تقليل الضوضاء. وبس كده انت اطمنت بقى ان انت شغلت الميكروفون بتاعك ازاي، وشغلت اللي اطمنت عليه ازاي. وكده دي نهاية الفيديو بتاعنا النهاردة، ما تنسوش تعملوا لايك والشير والسبسكرايب. شكرا يا جدعان على دعمكم لينا، وشكرا على اللايكات اللي بتظهر دلوقتي على طول، اول ما بحط الفيديو بلاقي اللايكات نزلت على طول مرة واحدة. ف... فدعموني بلايكات ودعموني بأشياء أخرى. فأنا بفككم بحاجة، فانتوا افيدوني بحاجة.
كده شكرا ليكم، مع السلامة، الى اللقاء.